كلش طيب. وخر. كلش طيب، كلش طيب والله. Hello guys, welcome again to my vlog. روان العاني، ال address مالتي هرقد هرقد. My social security number is 57223. You should need it for. But that's the last four. They can't do nothing with that. قول لهم احنا وين؟ انا قررت اسد قناتي بعد هذا الفيديو. اكسبو. احنا هسه اكسبو 2020، اذا انتم تدرون وراكم اكسبو. زين طويل. هو 2020، ما اعرف ليش. Okay، so هسه الشمس هنا حلوة. انا صار ساعة عطيتك تصورين. سمعت الاغنية مال حسن الشعبي؟ يا هلا. اها، زلمة. ريهام كانت حتموت. يلا روح على اللعبة. بس عاشت عاشت. عاشت عاشت، يا ما عاشت يا ما احنا بالجنة. عاش العراق. شبابك. شيء اتصل من عندها. سوي شيء للكاميرا. هاي ايش يطلع العلوم مالتها؟ يا جماعة ناسية كل شيء، حرفيا ناسية أصلا شلون أسلم. يعني أعرف أسلم بالواقع بس ناسية أسلم، ناسية شلون أحكي ويا التليفون، يعني ناسية شلون أحكي وياكم أنتو. المهم so خلاص cancel الفيديو. حرامات. يلا يلا نفس الحركة. إيه. وخر راسك المثلث. هذا ال exit، هي انت كملي هنا. Hello hello، وخر راسك. شو رايك نروح المزرعة السعيدة؟ اكو مزرعة سعيدة؟ بدايتها. والله صعد هنا. يمكن هذا يكون اخر vlog لي على القناة. عايشين؟ سريع سريع. بعدنا عايشين. ريهام عايشة. بعد ريهام. وي. ها ريهام، الله عليك شلون عرفت أنا عايش بالإمارات؟ Okay، احنا هسه متمددين على الدرج، بس شب، بس والله الدرج نظيف، فاهمين؟ فيعني بنشيل. صراحة الدرج حاليا انظف. ايوه لا لا بالمترو احنا ما عارفين شنو صار فينا. والله احنا صح. Okay، so هسه احنا طلبنا من هذا الطلبات اللي هنا، وبعد 40 دقيقة راح يجي، فهسه احنا راح نروح هيك نتجول. بس اخذ المكان مضيعة قدام الامارات. هذا بس truffle mushroom. Okay، تبي اثنين. Okay يا جماعة، طلبنا البرجر وطلعت mini burger، بس كأنه مليانة بصل واني ما اقدر اكلها. ايش اكل هسه؟ بلعيها بلع، ما ادري. زين شيلي الغطاء. Oh my God. Okay. قص شعري؟ تدرون صار لي قد افكر اقص شعري. Okay، so هاي مكانها مو هنا، هاي مكانها بال hall او بالصالة، بس سكر، لا مو سكر، بس بوس وقعها، يعني حرفيا لو بس يجي تك واحدة وتنكسر وماما تكسر راسي. فعملت هيج، انا ضميتها هنا، وهي سألتني ليش هي هنا، قلت لها اريد اصورها وهي حتشوف الفيديو، و خليني اروح اقولها احسن. Okay، بس نصور بس ثواني. Okay، so المفروض انا اصور vlog. شوفوا هسه انا بعدني بسيتي واك، بس اني نسيتكم. احنا تغدينا وسجاين نتمشى. يعني نسيت اصور لكم الباقي، والله كلش راح عن بالي، sorry. بس اصلا يمكن ما اصور كل الفيديو. تحمست زيادة عن اللزوم فخربت الكنفاس منه. Hi guys، شلونكم؟ فيديو اليوم راح اسوي لكم فيديو عن المكياج. الاول قولوا لي واصور. Okay، so اريد يكون وجهي على بقعة شمس بالضبط، بس الشمس بس هنا مو هنا. هاي بس ما يكون حلو لما اصور. لا، ال ring light المعفن. اشارك وياكم شي بسيط من اللوحة. ها، شي بسيط من اللوحة. لا لا لا، ريهام ال stand، ريهام. وصمعت سوسو مو بارد، جيبي واحد حار. يا الله ما اقدر. Okay شباب، هسه انتهى الفيديو ونرجع لكم بفيديو جديد. لا تنسون like و subscribe وهاي.